فيديو فيه لقطات ديال الرحلة اللي درنا لواحة تيوت نواحي تارودانت نهار الحد 26 ماي. الانطلاقة كانت من اكادير ومن انزكان مع اخوات اللي كنشكرهم بزاف على الثقة ديالهم فيا وتشرفت بالمعرفة ديالهم. ملي وصلنا لواحة تيوت لقينا في الاستقبال المجموعة الفنية، مجموعة شباب ارازان اللي كنشكرهم على حفوات الاستقبال، على شرف المشاركات في هذه الرحلة. من بعد هذا الاستقبال اللي كان على شرف المشاركات في الرحلة، وصلنا الفضاء واحة تيوت، المطعم العائلي اللي غادي نجلسوا فيه، غادي نفطروا فطور بلدي في وسط الطبيعة كما كتشوفوا معايا. من بعد غادي نخرجوا في جولة داخل واحة تيوت. من بعد الفطور في فضاء واحة تيوت، هذا المطعم العائلي وسط الطبيعة كما كتشوفوا معايا، خرجنا في جولة في واحة تيوت السياحية اللي كتعتبر من اجمل الواحات في جهة سوس ماسة، الغنية باشجار النخيل والماء ما شاء الله اللهم بارك، والطبيعة الخلابه. غادي سحراتهم عباب تما تجيب غزالية وراتي وتزين المدن تما يرتاح والهيبية وا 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 وهي الحبوبية لقيت زين دير وحدة وإلى الغالية. وتزين المدن تما يرتاح والهيبية وا وا وهي محبوبية لقيت زين دير وحدة وإلى من غادية وادي ظلام والجنان لا جا عندك حبيبية تحت العرسة ديرتي في الرزرة بيروبية. من بعد الجولة في الواحة ومشاركات شراو منتوجات محليه طبيعية اللي هي ديال واحة تيوت اللي كتبيعها اسر من المنطقة. وصل وقت الغداء، غندخلوا ثاني للمطعم فضاء واحة تيوت مطعم العائلي باش نتغداو، ومن بعد الغداء غادي تبدا فترة ديال التنشيط مع المجموعة الفنية، مجموعة شباب رزان للدقه الهواريه والفن الشعبي. انا بسم الله بديت وعلى النبي صليت ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا لا يا مولاي. انا بسم الله بديت وعلى النبي صليت ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا لا يا مولاي. الحبيب اللي كان بغيه ما بغى يوالف ليا ويلي وارشف الله ويلي يا ويلي يا لا يا مولاي. الحبيب اللي كان بغيه ما بغى يوالف ليا ويلي وارشف الله. دوزنا نهار ممتع بين احضان الطبيعة في واحة تيوت السياحية اقليم تارودانت. الان طريق العودة لمدينة اكادير اللي وصلناها الحمد لله بخير وعلى خير، على اقتراح من اللمة الرائعة اللي كانوا معايا في هذه الرحلة ننظم لهم رحله اخرى وراء العيد. تنقول لهم طلبكم على راسي وعينيا ان شاء الله. اللي كيتابعنا اللي كيشوف الفيديو في التيك توك يدير متابعه، يتوصل بالجديد. بالنسبة كذلك الانستغرام والصفحة ديالنا في الفيسبوك، اللي كيشوف هذا الفيديو يدير متابعه باش توصلوا بجديد الرحلات ديالنا، رحلات اللي هي النسائية. الرقم ديال الواتساب 06 02 52 62 46، هذا رقم الواتساب والاتصال كذلك خاص بالرحلات.